أول مرة ناديتك فيها بابا كنت أنا اللي بتعلم أتكلم، بس أنت اللي كنت بتتعلم تبقى مسؤول عني. كنت بستخبى وراك لما حد يخوفني، كنت بمسك في هدومك وأنا ماشية جنبك في الشارع عشان أحس بالأمان، وأنت كنت ماشي رافع راسك كأنك ماسك الدنيا كلها في إيدك. فاكر أول مرة وقعت فيها؟ أنا كنت بعيط عشان اتخبطت، وانت كنت موجوع عشان مش عارف تمنع عني الوجع. كبرت وبقيت أقولك أنا كبرت خلاص يا بابا، وانت كنت تبتسم بس عمرك ما صدقت. كنت دايما شايفني البنت اللي ماسكة صباعك. أول مرة قلبي اتكسر معرفتش أقولك ليه بعيط، بس كنت انت أول حد يحس إن في حاجة غلط، مش عشان حكيت، عشان انت حافظني وانا مش فاهمة نفسي. يوم ما جه حد يخبط على الباب عشان ياخدني منك كنت واقف ثابت بتضحك في وش الناس، بس ايدك كانت ماسكة ايدي زيادة عن اللزوم، كأنك بتقولي لو خايفة لسه تقدري ترجعله ورا ظهري. دخلت بيت جديد، بقيت زوجة وبقيت بس كل ما الدنيا تضيق بلاقي نفسي بدور على صوتك، حتى لو مش هقولك حاجة بس اسمعك تقولي انتي كويسة. لحد اليوم اللي صوتك سكت فيه. أصعب لحظة مش يوم ما مشيت، أصعب لحظة لما احتجتك بعدها وما كنتش موجود. لما ابني سألني هو جده فين ومعرفتش أشرح له يعني ايه ظهر بيتسحب منك فجأة. عارف ايه أكتر حاجة توجع؟ إنك كنت دايما تقولي طول ما أنا عايش محدش هيقدر يزعلك، ولما مشيت اكتشفت إن محدش كان فاهمني زيك. يمكن أنا كبرت وبقيت وبقيت مسؤولة عن بيت، بس في حتة جوايا لسه واقفة في الشارع ماسكة صباعك، ولسه أول كلمة بتيجي على لساني لما الدنيا تضيق هي بابا.